الفرق بين ماما كتجي عندنا خالتي وكتجي عندنا عمتي. خيتي والله غير طليتي على قلبي، توحشتك وتوحشت جماعتك. كولي كولي ال pâtisserie كولي، وراني موجدت لك وحده القفه تديها معاك تجي رايحة ان شاء الله باه تعاوني روحك وتعاوني الزراري، واني دايرت لهم حقهم تاع ال pâtisserie ثاني. نوضي يا خديجة نوضي، حطي الفطور راه واجد. جيبي الدجاجة المحمره وجيبي لها قرعاجي وجيبي هذيك الفاكهة، راني دستيها الفاكهة مور الفريجيدير باه بوك ما يشوفهاش. جيبي لخالتك تاكل مسكينه عندها شحال ما كلتش. لا لا نروح نروح. شاهو؟ لا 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 وين تروحي؟ علاه جيتي سيدي عبد والله غير تباتي. يا بدي يا والله غير تباتي معانا، والله غير تباتي، والله غير تباتي. ماما كتجي عندنا عمتي. مرحبا بيك، راك طول خيتي كل شهرين تجيني. شا قلتي ما سمعتكش؟ لا لا قلت لك كي راكي وكي راه مول البيت والذراري. نوضي يا خديجة جيبي لي كاس قهوة كحلة مرة لعمتك، عمتك ما تبغيش السكر. لا لا ديري مغرف. لا لا ماشي مليحة لصحتك، راكي كبيرة ما ديريش السكر. ايه صح. نوضي حطي صباط عمتك، حطي. انا راح نديرو في البلاكار. كيفاه تستي في البلاكار؟ حطي عمتك هي رايحة ماهيش راح تبات.